انا شفت احد الناجين يسولف، يقول من جابونا يقتلونا، بعض النساء بالقرى المجاورة يهلهلن. تصور. فقلت اذا تسلم شباب بعمر الورود لا عندهم سلاح ولا وسيلة، ويظل قدام عينك دمهم ويسيل، عد حكاية وي شيخ القبيلة. بعد لا تقول شيخ وتلبس عقال، العقل ما تلوق للسلم دخيله. يا شيخ الهلهلت من ذبحه والضيف، قلها تأدب وصير ثقيلة. علمها الشرف بس وين تلقاه، صفة مثل المهمة المستحيلة. اذا لفك بشيله وحرم واسميك، اغتال الستر واظلم الشيله. ونساء امر لتزعل، واخت مروان امية الطاهرة الشيخه الاصيلة، امية ما رضت يلمسها شفعار، لذلك فضلت تلمسها شيله. 1700 حساب وكتاب، ناخذهم مربعهم قليله. 1700 بيت منكوب، ذنبهم حب علي وجاي اشتكي له. ذنبهم يا علي شي مشوا لحسين وبكت نسوانهم ويا العقيلة. نفذ بير الصبر والحكمة والعيب، انا ويا العقل مو صاحب طويلة. ابو المغدور وامه شلون ينسون، اطفت شمعة حياته ينام ليلة. ثار سبايكر حتى الطفل صاح، طفل ويريد شا غير اشتري له. وحق دم الحسين وعين عباس، وحق العبرة والدمعه الثقيلة. الغفا بحضان داعش قلة ساعات، اجيت اليوم احط راسه بشليله، اجيت اليوم احط راسه بشليله. هذا سيدنا. سلام. رسالة سيدنا. الله يسلمك. ايوه.